يابا شلونكم؟ زهراء شلونك؟ أنا زينة يابا، أنت شلونك؟ الحمد لله بخير. بما انه صرتي عراقية راح اسوي لك اكله عراقية كلش قديمة. اول شيء راح نبلش بالشيره، عندنا كوب شكر نحطه بالجدر ونحط فوقه نص كوب مي، يعني تقريبا 2 الى 1. حلو. انا احب احط ورا الشيره مالتي احط شوية ملح بس يعادل الحموضة مالتها لما تتكرمل الشكر. هاي معلومة جديدة. يعني عندنا من الفانيلا بيها شوية حموضه. تمام. بس راح اخليها تغلي تقريبا 5 دقائق، من تبي تغلي تبقبق 5 دقائق. مسوي شيره قبل؟ كعب الغزال ما مسويه؟ ابدا ابدا، كل شيء مسوي ابدا ابدا. هسه مو ضروري تفضحنا، ما نفضحنا. هي اول مرة. هسه بدات تغلي. هسه نحسب احنا 5 دقائق من هذا الغلوان. غلوان؟ الله عرفت راح تلزمها علي. هاشتاج غلوان، حبيت. الشيره مالتنا صارت جاهزة، هاي راح نشيلها ونخليها تبرد تماما. راح نجيب لنا طاوه جبارة. راح نبدي نسوي الخلطة مال حلاوة حليب. اول شيء راح نخلي كوب كامل طحين، نفس الكوب هذا راح نخلي بيه حليب مدهش، sponsor مال الحلقة مالتنا حليب مدهش. راح نفتحه. حليب مدهش طيب. نفس القياس، كل كوب طحين كوب واحد حليب. راح نحط من هنا هنا كامل، وراح نحط فوقاها نفس الكوب زيت. هسه شغلك يشتغل خلطي. راح نبقى نخلط بيها الى ان يتكرمل عندنا الحليب والطحين ويصير عندنا قوامها ذهبي. شكرا. جايبني تتعبني وتعذبني؟ اللي ياخذ الجواز العراقي لازم يتعب. هاي والله. ها شنو رايك؟ بدات توزوز هسه. خلطي خلطي بعيد، بدات تلجع، بدات تتغير، بدات لا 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 ما تلجع، بدات تتغير. النار راح تحترق. يلا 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 طيني طيني. انقذنا شيف. راح اشيلها شوي على النار. اوه بس الريحة لا لا. تدري شو حاسوي انا هسه؟ رمضان كله راح اخزنيه. انا تدري شنو؟ okay. ما عندي مشكلة انه ايدي توجعني، بس خايفة لا تحترق، وانت دا تتصرف ببرود اعصاب. وزعيها هيك. ايه حتى تاخذ الحرارة. حتى تاخذ الحرارة من كل الطاولة. okay، يعني الا تذكرني انه انا ما اعرف اسويها؟ مو بدنا نتعلم. نضيف الشيره مالتنا مرة واحدة، مو شوي شوي. شيره all in. نخلط. nice. هسه راح نخليها على النار تقعد تبقبق وتغلي لازم. بعد شنو بدها تغلي؟ هسه راح نخليها تبرد شوية، تلزم روحها بس. يابا حلاوة حليب، حليب مدهش صارت جاهزة. راح نزينها وراح نحطها بالصحن. يلا. الله. نوزعها بالصحن. ليش ضقت؟ هذا غش. هسه راح نبدي نزينها. يلا. عندك كل هذول، زينيها، شوفي شلون راح ازينيها. هسه هذا تحسه غش معدل. هيك انا اريد. هو هيك هذا تريدين؟ اي هيك اريد، انطوا فرصة للشباب يثبتون ابداعاتهم. خلاص يلا. لوز المرجوش. ترى كانها اسنان. شفتوا شلون ما يشجع المواهب؟ الله. يابا حلاوة شوكولاتيه صارت جاهزة، تفضلي. wow بعد شلون صار عالوچه، very nice. كلش طيبة. اقدر اكل بعد؟ يابا نورتينا، هالوصفه كانت برعاية مدهش، ان شاء الله حبيتوها، في مال الله.